شكرا أحييت الحب فشكرا أفرحت القلب فشكرا وقهرت القسوة حين منحت العيد ثياب العيد ألغيت البعد فشكرا وصلت الود فشكرا وأعدت السعد فشكرا أرجعت العيد للعيد شكرا على أجمل عيد شكرا على أسعد عيد شكرا على أكرم عيد من جودك قد فاض العيد هؤلاء الأطفال نحن سابق كنا نحن نشتري بأنفسنا ملابس لهم والآن طبعا نحن جلبنا هؤلاء الأطفال مع من هم يرعاهم كم كان سعداء بجلب هؤلاء الأطفال الأيتام وغيرهم لكي نكسيهم كسوة العيد وفعلا يعني كسوتهم فرحتنا شكرا على أجمل عيد شكرا على أسعد عيد صارت عندنا ملابس جديدة شكرا